السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم السلو الفاسي ورمضان مبارك سعيد. عندي كيلو ديال الزرع ديال الطحين بن خالته ونص كيلو الفورص، جوج معالق كبار ديال النافع، جوج معالق كبار ديال القرفه غنطحنها من طبيعه الحال. عندي كيلو ديال كاوكاو، كيلو ديال السنجلان، ونص كيلو ديال اللوز ومسيكه حره غادي ندقها مع شويش ديال سنيده، وعندي نص كيلو ديال السكر كلاصي، وعندي 1 لتر ديال الزيت. وعينيكم ميزانكم البنات شحال ما دخل لكم. بالنسبه كاين اللي كيدير الزبده، انا ما كنديرهاش حيت الا طاسلو كتغوى الزبده. انا كنفضل ندير الزيت حيت كل ما طال ما كيوقع فيه حتى شي مشكل وكيبقى في الميم كو، يعني كيبقى نفس المذاق ديالو. ندوزو باش نحمروا الطحين البنات. انا كنحمرو في الكوكوط. انا دابا هاد لا كونتيتي غادي نقسمها على جوج، غادي ندير النص حتى يتحمر ليا ونعاود ندير النص الاخر البنات. وكقاعده ديما المليحه البنات ديروا واحد الشويش مع الطحين مع الكاطو، ديما واحد الشويش ديال الملحه ديروه. دابا غادي ندوزو باش نحمروا الطحين ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا البنات، انا الطحين غادي نقابلو بالتحراك، نحطو كيتحمر وانا كنحرك باش ما يلصقليش اون باش يجي فيه واحد التحمار زوين، ماشي شي محروق وشي بيض. بهذه الطريقه البنات غادي نستمروا في التحراك والبطاط نجهدها باش نسربي راسي حتى نكمل. وانا عندي هنا كاوكاو كنحمرو انا غير فوق البوطه البنات، حيت عندي فران بوطه ملاصق. الفران عندي لتحت كيعذبني شويش، كنديرو غير الفوق. واللي بغات ديرو في الفران ديرو في شي لاطه وتديرو في الفران وتبقى مقابلاه. هنا كنبقى مستمره كنحركو، ما كنرصاش من التحراك باش ما يتحرق لياش، وباش كنعرفو طاب باش فاش كتبقى تقشر له القشره زعما ببساطه هكا تو سامبلومون كنعرفو راه طاب. او ميم طون كتغلق له داك الجليده ديالو وكيبدا كيبان فيه داك اللون الذهبي بالنسبه لدوك الحبيبات اللي ما مقشرينش. وما توقفوش على التحركه البنات، هكذا ملي تبداو تحمروه نتوما مستمرين. وكذلك في الفران فاش تسدوا عليه، فاش تبغيو تشوفوه تجبدوه تحركوه وتعاود تدخلوه. وهكذا كما كتشوفوا انا راه تحمر عندي. هانتوما دوك الحبيبات اللي ما عندهمش القشره راهم ذهبين، واللي عندهم القشره راه تغلق لهم اللون. وهكذا كنعرفوا راه طاب البنات. كما كتشوفوا معايا البنات هانتوما كنبقاو نفركوه بهذه الطريقه، وهانتوما راه كتشوفوه كيتفرك زعما ببساطه، يعني راه تحمر مزيان. وغادي نحيدوا له القشيره ديالو بهذه الطريقه كله كنسفوه. بالنسبه اللي كتعرف تنسف لشي بلاطو تنسفو، واللي ما كتعرفش تبقى هكايا كتحكو ما بين يديها حتى تحس بلا القشره تحيدت منه. صافي بهذه الطريقه كتنفخوا عليه كما كتشوفوا. غنزيدو غير شويه شويش ونحيدو باش ندير داكشي الطحين اللي باقي ليا. وبالنسبه للسنجلانه البنات نفس الطريقه ديال الكاوكاو، ما كتحبسوش من التحراك، هكذا كنبقاو نحركوه وكنقلبوا فيه حتى كيتحمر لنا. وباش كنعرفوا هو تحمر كيبدا كنسمعوه كيطرطق. اون فوا نسمعوه كيطرطق وندوقوه ضروري ندوقوه، كيكون فيه واحد المذاق زوين. الا حسيتوا به مازال خضر راه مازال، المهم غير تسمعوه بدا كيطرطق لكم في المقله راه طاب البنات. ولكن ما توقفوش على التحراك باش ما يتحرق لكمش، حيت هو راه دغيا كيتحرق. قابلوه مزيان، ما تجهدوش البوطه البنات وبقاو مستمرين في التحراك. كما كتشوفوا معايا البنات انا درت له زيت تسلق. بعد فاش غيتسلق ليا غيطلع فيها البنات الغليه حيدوه باش ما يكحل لكمش، وغادي نحيدوا له القشره ديالو ونخليوه في الزيت. بالنسبه للقشره البنات ديما كنقول لكم احتفظوا بها، شلوها مزيان وخليوها تنشف في الظل واحتفظوا بها باش تبقاو ديروا بها البهله. كتجي رائعه، كيجي المذاق ديالها غزال البهله بالقشور اللوز. البنات اللوز فاش سلقتو انا درتو في الزيت يكون بارده، وهاد الزيت البنات حاولوا تغرقوه فيها لان هاد الزيت باش غادي نخلطو سلو خليوها تبرد وغادي نخلطو بها سلو. صافي في الزيت فاش كنديروها حيت عفوا اللوز فاش كنديروه في الزيت سخونه ما كيتقلناش مزيان. ونصيحه اخرى البنات كيما تساليو من اللوز كتنقيوه داك الساعه تمسحوه داك الساعه تقليوه، لان الا بقى لكم غير شي نص ساعه ولا ساعه من فوا كديروه يتقلى هو كيبان لكم مقلي، ولكن هو راه كيبقى معجن. الا عمرها وقعت لكم راه من هذا السبب هذا. كتسلقوا اللوز وكتخليوه تنشفوه وتخليوه واحد المده عاد كتنوضوا تقليوه.
وهكذا البنات انا دابا درتو في الزيت بارده وغادي نقلبو حتى يتحمر وغادي تشوفوا معايا كيجي. بان لي البنات هانتوما شفتوا الزيت بدا كيغلي عندي، ما توقفوش من التحريك، خليكم كتحركوا هكذا باش ما تجيكمش لوزه مقليه ولا لوزه خضراء وما يتحرق لكمش اللوز اللي كاين من تحت ما يتحرقش. هكذا استمروا حتى تشوفوه تغلق شويش. هو غير يصفر حيدوها البنات، لان الا مشات تغلق في الزيت غير تحيدوها يزيد يتغلق دونك راه تحرق. انا غادي هانتوما غتشوفوا معايا اللون اللي كيكون فاش كنخرجوا وذوقوه. فوق كل هذا فاش تبرد اللوزه ذوقوها، الا عطيتوها صبتوها مقرمشه صافي راه مزيان، لقيتوه مازال ما معلك ولا هذا راه ما تقراش مزيان البنات. وكما قلت لكم ديما في الزيت البارده ضروري، وغير تساليو وما نتقش على اللوز نشفوه ونقليوه داك الساعات، هذا هو اللي كيخلي اللوز كما قلت لكم ما كيتقلاش مزيان وكيبقى بحال اللي خضر. كتشوفيه مقلي ومحمر ولكن فاش كتمضغيه هو خضر. ونتلاقاو البنات كما كتشوفوا معايا البنات طحين كيفاش حمرته. انا غادي ندوزو ضروري في الغربال غير بدا يتغلق لكم او كيتغلق اللون ديالو. المهم هانتوما كما كتشوفوا معايا راه ما كيبان لكمش اللون ديالو، راه عندي مغلوق على الكاميرا. غادي نغربلو مزيان لان هانتوما تشوفوا معايا شنو كيكون فيه. ضروري نغربلوها البنات كما قلت لكم. اللي بغات ديروا غير بالفرص بوحدو ديروا، انا كيعجبني فيه الزرع كيعطي واحد لوغو رائع جدا. انا درت هنا كيلو د الزرع ونص كيلو د الفرص. اللي ما كيعجبهاش الزرع دير كيلو د الفرص ونص كيلو د الزرع، اللي بغات ديروا كله فرص. المهم لكم كامل الاختيار. هانتوما شوفوا البنات هادشي فاش كنغربلوه كنلوحوه. هانتوما البنات من بعد ما غربلت الطحين ديالي انا غادي ندوز نقابل اللوز حتى يتحمر ليا، وغادي نطحن المقادير كامله ونرجع معكم. هانتوما البنات اللوز راه تخلى ليا، هانتوما الكولور ديالو هكذا بركه عليه ما تزيدوش. هانتوما يلا انا غادي نهرمشو لان انا ما كنبغيش كاع ندخل بزاف في السلو، وغادي نطحن المقادير كما قلت لكم ونرجع معكم. صافي البنات دابا انا فاش غربلت الطحين غادي ندير شويش ديال الملحه غير شويش البنات، وغادي نزيد القرفه. انا راه ديجا معبورين عندي هنايا معلقه عامرين مزيان، غير بغيت نعاود معكم. المهم 2 معالق كبار عامرين ديروهم كاملين، هادو راهم ما عامرينش كنعمرهم ومع ذلك راهم ما عامرينش، انا عابراهم. وكذلك 2 معالق النافع انا راني عابراهم. دابا غادي نجيب سكر كلاصي، انا عندي هنا كيلو، غادي ندير غير نص كيلو. نتوما حسب الذوق البنات، اللي كتعجبها الحلاوه تزيد واللي ما كتعجبهاش تنقص. انا عندي هنا كيلو سكر كلاصي غندير غير نص كما كتشوفوا معايا. ضروري البنات تغربلوا سكر كلاصي لان كيكون مكور، الا مشيتو درتوه هكاك راه ما كيبغيش يتطلق مزيان فاش كتكونوا كتخلطوا. عندها غربال كبير تغربل فيه. بالنسبه للزنجلان البنات كما قلت لكم انا كنبغي هكذا يكون فيه شي شويش صحيح، والاخر غادي نطحنو. انا بديت كنطحنو، دابا غنبقى ندير كلشي هنايا كلشي. وبالنسبه للمسكه الحره هي عندي هنا غندقها مع شويش ديال بالنسبه للمسكه الحره هي عندي غندقها مع شويش ديال السكر سنيده ونرجع معكم البنات. وبهكذا كنبقاو نطحنو الزنجلان كاوكاو كلشي سكر القريفه النافع وكتخلطوه مزيان كما كتشوفوا معايا. كتخلطوه مزيان مزيان ديروا له حتى هكا باش يتحل لكم داك الكوارات ديال الزنجلان وكاوكاو. انا راه مازال ما زدت هنا كاوكاو غير الزنجلان ما كملت، بغيت غير نوريكم الطريقه باش فاش تجيو تخلطوه بالزيت يكون مخلوط مزيان البنات، ضروري يكون مخلوط مزيان. كما كتشوفوا معايا البنات انا زدت هنا المسكه الحره والكاوكاو. اللوز هانتوما كتشوفوه
ها نتوما دابا التليفون راه ما كيبينش مزيان. ها نتوما كنطحن شي وشي كنخليه هكا صحيح. كيعجبني هكا البنات اللوز يكون مهرمش فيه، حتى في الديكور كيجي زوين. انا عندي كلشي مخلط من التحت، وكما قلت لكم هذه هي الزيت. فاش قليت اللوز راه بها البنات غادي نخلط، وإلا ما كفتنيش غادي نزيد ندفي شويش ونكمل به ونتلاقاو. المقادير هي كلها خلطناها. دابا غادي نجيب الزيت، راني درت واحد الثقل في الوسط. هذا الزيت اللي قليت فيه اللوز غادي نبدا به. وغنبقى نخلط هكا بشويش بشويش. ثقوني البنات، هاد الزرع اللي كنزيدو فيه طحين الزرع كيجيبو رائع في المذاق. كما قلت لكم غنبدا نخلط بالزيت اللي قليت فيه اللوز. انا بالنسبه ليا ما كيعجبنيش داك السلو اللي كيجي هكا مفرفش، كيعجبني هكا يكون معلك. غادي نكمل الزيت اللي عندي ديال اللوز. الا ما كفتنيش غنعاود نسخن واحد شويش ونكمل به ونتلاقاو ان شاء الله فاش نكملوا بالتخلاط. هذا هو الشكل النهائي ديال السلو ديالي البنات. كنتمنى يعجبكم وترافقكم القناه ديالي، راه كيجي غزال لا في الشكل ولا في المذاق. روعه البنات، وسورتو داك الزرع اللي كنزيدوه كيجي رائع البنات. وبالصحه والراحه، رمضان مبارك سعيد. نتمنى يدخلوا عليكم الله بالصحه والهنا وكل المتمنيات يا رب. ما تنساونيش لايك وما تنساونيش ابوني، ما تبخلوش عليا بلي كومونتير ديالكم. وبصحه وراحه البنات. باي باي.